ها هو دروك غنحيدو ان شاء الله يا ربي، غنشدو نديرو في السوق. شوف تيولي بياض من الداخل. ندير ليه هكا تيتقطر بزاف تيولي. هذا هو السرديل ديما انا دروك تندير له كل السرديل لا الحوت الكبير ديما بحال هكا. ديري مع العيون ديال السكة تيتقطر كامل. ايوا نخليه حتى الغدا ان شاء الله عاد نديرو الباطا. تبقى يطير فيك لا تاع الزيت لا والو، يجي زوين بزاف. غنقطع معكم دروك نكملو كامل. صافي هو ساليتو كامل السبكه، ها كي تشوفوا. غندير ليه واحد الميكه من الفوق وغندير الثلاجة، نخليه تحت واحد الشوبيره وكيتصدر فيه حتى الغدا ان شاء الله. عاد غنطيبو للغدا دابا غنبدا. بسم الله. دابا ندير الروز بالحوت. هذا هو الغدا السردين. غسلت معاكم وغنديرو في هاد الماء ديال الطين هذا الروز. انا درت شوية الزبدة، شوية الزبدة، شوية الملح باش يتسحر، شوية البزار. شوية ديال زريعة القزبر. هانتوما معايا شوية. هاهي البانو خيصو تسحرو، غنحيدهم تا هنايا. غادي ندير البصل تسحر، غادي ندير ها هي البصلة. نزيد فيها شوية الملحة، شوية البزار. نقدر نزيد واحد شوية الزبدة، نقدر لا. السرمويه ديال الحوت بشوية شوية الخربه، الفلفله حمراء، الملحة، كان هذا القزبر، هذا المعدنوس والثومه. ما فيش القزبر بزاف، واحد جوج قطعات مهمين كنبقى تبارك الله تبارك الله. ايوا هذا الحامض غنخلطو، ندير معكم الحوت. انا درت جوج زليف ونص بهادي، اللي نديرها صغيرة، ها جوج زليف ونص، وغندير 6 زليف ديال الماء ليها اللي انا عبرتهم، درتهم يطيبوا فيها الغرف ديال الحليب. الروز هو درت فيه شوية الملحة تسحر مع البصله، رصتو البصله كتطلع محمرة، تحمرات البصله عليه درتو تا هو يتحمر معاها. غادي ندير شوية الملحة ليه تا هو باش يلمع بيا. يتحمر تا هو مزيان، عاد ديك الساعة نصايب كلشي. هو الروز كيتحمر، انا غنبلو داك بلو، ندير داك الخضرة وندير الزيت. ندير جوج معالق ديال الصلصه ولا ثلاثة. البوطه راه منقوشه على حدها، انا غنطفي، غنشد نغلق عليه واحد الدقيقة ولا ما كاملاش، عاد غنشد في الحوت الفوق. ها هو عاد غندير الحوت باش ما يتزلعش، وانا غنقطع معاكم تنحط الحوت وغنوريكم. ها هو كيف الزلزال ونقلي الحوت. الزلزال هذه غنمرتيه، هذه غنمرتيه في الزيت، ها هو تنرمي فيه الزيت. وكمان اللي نخلطها. ها هي القليه الثانية، الحوت في العراق. ها هي القليه الثانية. انتم مع الغدا يا لاله. جبت الضحية تاع الغدا يا لاله. المهم شوفوا شي خاصو على العواد ويطيب على العواد. المهم هنايا دايرة الروز بالحوت، هنا بحال شكل تاع البايله ياك صورتي معاهم الطريقة. هنا كاين الحوت السردين، انا كي جيت لقيته يلاه قال لي سخون، هزيت هي واحد الدنجاله كليتو. وهنا عندنا الروز، هذا ما عرفتش باش بات لي غير فلفله خيزو الفوق باش هذا خالتي، هذا روز بسماتي بعدا بان ليا الروز بسماتي بصله مسحره شوية خيزو مسحر شوية بزار صافي. كيبان غيكون بنين، alors غيكون بنين. عرفتي الروز بسماتي بالزبده تيكون واعر. هنا دارت لنا شلاضه ب l'avocat، بصله خضاريه ومعدنوس. يا سلام. انا كنت خدامه حتى جيت لقيت الغدا موجود، صراحة كلشي كيبان كيشهي. ايوا ندوقو ردو عليكم. السردين راه كاين العربون انا عارفاه وكلتو كان واعر الصراحة، ولكن هذاك الروز وهذا الروز اللي باقي ما عرفناش كي داير تندوقوه. انا غندوق دابا ونقول لكم. غندوق هذا الاول خيزو شوفي كيفاش بديت كنصور ويحبس عطاني حيت الكاميرا عمرات. المهم دقت الاولى واعر. عرفتي داك النكهة بصله محمرة، بصله محمرة الزبدة، طلقات ديك الحلاوة ديالها. ديك النكهة ديال التحميره زعما التشحيره واعره. غندوق دابا هذا. ما عنديش الزعفران، علاش ما درتش البايو؟ دوق واعر. عندي شحال من مرة عملي انا نسيت. زيد اجي رانيا. عرفتي شحال من عاويه عندي؟ هادي نوري هاني نهار جيت لقيتها معلقه فوق الكوزينة، ومرة تنقولها طيبي لنا فيها شي حاجة، طيبي لنا شي حاجة، طيبة فيها هذاك اللي ديال التوانسة ياك هذه والله ما تطيب بيعجبك هادو، تطيب ثقيل. هانتوما شفتوا ديالي قديمة زيدوها بالصبر. واعر بحال الفجيله طاحت عندنا ما نديرو بالفجل هذا هو المهم. لا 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 وصافي هذا هو الغدا، الله يعطيك الصحة كلشي زوين. خالتي راه صورت لكم قبل كلشي، ايوا خليكم معنا، نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش بارطاجيو القناة، واللي يتفرج يدير like ويكمل الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم.